عليكم البنات ومرحبا بكم في قناة التاعي. ان شاء الله اليوم جيتكم وجبت لكم وصفة مقارون بالصلصة البيضاء. نروحوا المقادير. معنا باكيت تاع باستا، معنا 200 غرام لحم مفروم، 100 غرام شامبينيون، من 200 إلى 250 غرام بروكلي، عندنا هيفي كريم أو الكريم فريش أو الصلصة السائلة، معايا توم، فلفل كحل وملح. أول طريقة نروحو نغليو الباستا تاعنا ولا المقارون تاعنا، بعد ما كنا درنا قدرة فيها ماء ملح وزيت. من بعد ما نفرغوا الباكيت تاعنا تاع الباستا تاع المقارون نحركوه باش ما يتلصقناش. في هذه الأثناء نروح نديرو الصلصة البيضاء تاعنا. في طنجرة نحطو كمية من الزيت، تقريبا 4 إلى 5 ملاعق. نخلوه يسخن شوية الزيت، ومن بعد نضيفوله اللحم المفروم تاعنا اللي هو عبارة عن 200 غرام لحم مفروم. نسيو نفتحو اللحم تاعنا مليح في هذاك الزيت ونقليوه بيان باش ما يتكتلناش. راني قربت لكم الكاميرا باش تشوفوا بيان. نسيو نحمسوه بيان هذاك اللحم. شفتوني كيفاش راني نفتح فيه بالمغرف. ومن بعد ما تحلوه بيان بالمغرف وتحمسوه نضيفوا له لي زيبيس تاعنا اللي هي عباره عن ثوم، فلفل اسود وملح. نخلط كل المقادير جيدا، ومازال نزيد نسيي نحل هذاك اللحم. من بعد ما يتحمس لنا بيان هذاك اللحم نزيدو هذاك البروكلي، نسيو نخلطوه مليح. ونضيفوا له هذاك المشروم شامبينيون. نخلط جميع المقادير جيدا حتى يندمجوا معايا. نغلق عليها ونخليهم يطيب في غردهم. نروحو نشوفو الطنجرة تاعنا، نفتحو عليها ونشوفو إلا طاب لنا هذاك البروكلي دخلو طياب ولا لا. إذا شفنا اللون تاعو تغير إلى اللون الأخضر الداكن يعني طاب. نضيفو هذيك لا كريم فريش تاعنا ولا الهيفي كريم ولا الكريمة الطازجة، نفرغوها فوق هذاك البروكلي شامبينيون واللحم المفروم، نخلطوها بيان ونخلوها
تغلي مدة 10 دقائق. هنا عندي المقارون تاعي راهو طاب، نفرغو فوق هذيك الصلصة البيضاء. نخلط كل المكونات مع بعضها. كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة من الفوق للتحت حتى حتى نتخلط كل المكونات اللي عندي. اسمحوا عليا. من بعد نضيفوا الجبن المبشور. انا الجبن اللي عندي مكون من شيدر وجبن موتزاريلا. نخلط دوكا كل المكونات مع بعض جيدا. ولهنا نقدر نقول لكم الطبق السهل واللذيذ راهو واجد معانا. كي راكم تشوفوا هذه هي طريقة التقديم تاع هذا الطبق. نديروا له شويه معدنوس من الفوق، ولا حبينا نزيدوا له شويه تاع الفرماج تاني كنقدروا نزيدوا له. انا ما زدتلوش، زدت بزاف في العصاص. هذه هي الطريقه الحاسمه اللي نحبها. شحال بنين. المهم الا عجبتكم الوصفه تاع اليوم، ما عليكم غير ديروا جيم، خلوا لي اي كومنتير، سبسكرايب، ما تنساوش. ما نقول لكم في امان الله. نلقاكم ان شاء الله بوصفه اخرى مع فيديو